السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله، ويلقاكم الفيديو ديالي اليوم في احسن الاحوال. قبل ما نبدا الفيديو ديالي اليوم ان شاء الله، كنبغي نشكر المتتبعين ديالي الغاليين. شكرا لكم بزاف بزاف على الاراء ديالكم، وشكرا على الاتصالات ديالكم، وشكرا للدعم ديالكم لهذه القناة المتواضعه. شكرا لكم بزاف بزاف. اليوم البنات جبت لكم واحد الطريقة ديال كما كتشوفوا بعدا في الفيديو ديالي. هانتوما عندي هنايا l'avocat، كاينين عندي جوج شكل هنايا، كاينه الملسه وكاينه هذه الحرشه. كما كتعرفوا دابا الموسم ديال l'avocat راه طايحة شوية في الثمن بالنسبة للناس اللي بغاو ياخذوها. وكما كتعرفوا حنايا ملي كتاخدي الحاجة وكتكون في الوقيته ديالها وطايحه شوية في الثمن، فكنبغيو ناخذوها ونديروها في ال congélateur وكنوجدوها بالنسبة لرمضان، بالنسبة للحياة اليومية ديالنا. حنا العيالات عزيز علينا ناخذوا الحاجة ونجمدوها في الفريغو، يعني كنقصوا علينا الشقة كما كنقولوا حنا بالهضره ديالنا. اليوم غادي نوريكم واحد الطريقة ديال التجميد ديال l'avocat، عملية صراحة اقتصادية وزوينه وسهله، يعني وقت ما بغيتي تجبديها من الفريغو ما كتكلفكش ولا تسنايها حتى تبرد ولا تكون عندك. كما موالفين الحبة ديال l'avocat كنا كناخذوها وكنديروها في البلاستيك نيشان وكنديروها في المجمد، نهار اللي كنبغيو نجبدوها يا اما كديريها في الماء باش تطلق يا اما كتسنايها ولا. فهاد الطريقة صراحة شفتها عند واحد الاخت، وملي جربتها في النوبة الاولى لقيتها عملية صراحة وزوينه وزوينه واقتصاديه. ودابا فاش خديت عاوتاني l'avocat وبغيت نوجدها، انا خديتها كانت شوية قاصحة، خليتها حتى طابت. هانتوما راه كنقيسها لينه غزاله كتشهي. خليت هاد النسبة وكاينه نسبه اخرى خلاص كثيرة، هذه اللي غادي نشارك معكم، غادي نديرها في ال congélateur. قلت علاش لا ما نصورهاش مع الاخوات، ملي انا ديك الطريقة عاونتني وعملية واقتصادية، علاش ما نشاركهاش مع الاخوات ديالي. هانتوما هنا مع l'avocat، خدي القياس اللي بغيتي، خليها حتى طيب مزيان باش تبقى تجيك في العصير اولا في الوصفات ديالك تكون زوينة. اما الا كانت خضراء ودرتيها في ال congélateur ما تجيش زوينة نهائيا، تيتختلف المذاق ديالها ملي كتكون خضراء على ملي كتكون طايبه. ناخذ معنا هاد الحبات ديال l'avocat نقشروهم، كل وحده راه كتعرف كي كتنقي l'avocat، غير بغيت نقيها قدامكم غير باش نوريكم باللي راه طايبه. ما تحاولوش واخا تشريوها كثيرة وديروها نيشان في ال congélateur وهي باقا خضراء ولا باقا قاصحة، راه ما تقولوش زعما راه باقا نحطها في الفريغو غادي طيب ولا لا، غير خليها حتى طيب عاد ديك الساعة قشريها وديري كما قلت لكم. هانتوما غادي نحاول نقيها، عرفتي فتية كتلعب ليا في يدي. خليتها حتى طابت النيت على حقها وطريقها. هانتوما هكايا كنزيد نقسمها على جوج. هانتوما ونحطها ليه نقي القياس الثاني. كما قلت لكم راه خليوها طيب البنات، خليو l'avocat طيب مزيان، راه ملي كطيب راه المذاق ديالها كيجي رائع. هانتوما نحاول نحيد لها القلب ديالها. هنا وغادي تنفعكم بالنسبة لرمضان. هانتوما وغادي نعاود نقسمها على جوج حيت هاد الحبة اللي عندي انا كبارات. هانتوما غنكمل معكم هاد الكمية كاملة وغادي نوريكم الطريقة باش ديروها في ال congélateur. هانتوما البنات هنا كملت هاد الكمية اللي عندي، قطعتها كاملة. غادي ناخذ بلاطو بحال هكا، بلاطو على قياس الفريغو ديالكم ولا بقد هذا القياس ولا كبير ولا المهم ديال البلاستيك، اما كديري ليه السلوفان اولا الميكا بحال هكا، قطعيها على جوج وديري واحد الطرف لتحت فاش غادي نستفو هاد الطروفه ديال l'avocat. هانتوما غادي نستفهم كاملين غير بشوية في هذا البلاطو ملي يكون التصوير مزيان. حبه حبه. هاد الطريقة البنات راه عملية وغادي تنفعكم صراحة. حتى كنسالي الطروفه اللي عندي على قياس البلاطو، حيت انا عندي ال congélateur صغير. كندير كمية بكمية حتى كتجمد هاد الكميه، عاد كنعاود ندخل الكمية الاخرى. هانتوما هكايا ها هما مستفين. دابا غادي ناخذ طرف ديال الحامض، ها هو، غادي نحاول نعصر على كل طرف شويه، ماشي بزاف، شويه. هانتوما بحال هكا، كل طرف فوق منه قطرات ديال الحامض. وما تخافوش البنات تقولوا لا l'avocat غادي تكحل في الفريغو، ديروا هذه الطريقة هذه راه ما تخافوا منها حتى شي حاجه. غير الحامض يحاول ما امكن يوصل القطرات فوق الطروفه ديال l'avocat. هانتوما راه ما كيوقع ليها حتى شي حاجه. غادي نغطيها دابا بهاد الميكا اللي بقات من الفوق بحال هكا، وغادي ندخلها لل congélateur حتى تجمد، عاد نحيدها ونديرها في بلاصة اخرى. وبقاو معايا في تتمة الفيديو. هانتوما البنات بعد ما جبتها من الفريغو ها هي طريه، غادي نحاول نديرها في بلاستيكه. راه قلت لكم الطريقة عمليه. هانتوما غنعمر بها البلاستيكه وما كتاخذش بلاصة بزاف في الفريغو. وقت ما بغيتي شي حاجة يعني كتجبدي طريف جوج على حسب شحال بغيتي. هانتوما سدوا عليها وتخشيوها في ال congélateur. هانتوما اقتصادية وباش تبقى لكم مده طويلة.